مرحبا. بعد تجريد المواطن من الغذاء والدواء والبنزين والكهرباء، وفي ظل التقنين الذي تشهده التغذية الكهربائية والمولدات على حد سواء، يخشى أن يحرم المواطن من فسحة الأمل الافتراضية المتمثلة بالإنترنت، والتي يهرب إليها من الواقع المرير. أثارت تغريدة المدير العام لهيئة أجيرو عماد كريدية عبر تويتر، والتي أشار خلالها إلى أن الارتفاع المستمر بساعات التقنين الكهربائي يتسبب بضغط كبير على مجموعات توليد الطاقة التابعة لهيئة أجيرو، وزيادة الطلب على المحروقات التي باتت نادرة هي أيضا، وأن استمرار الوضع بهذا الشكل يهدد جديا إمكانية أجيرو بتقديم الخدمات. أثارت هذه التغريدة مخاوف بشأن كل ما يتعلق بالإنترنت والاتصالات. وللإضاءة على هذا الموضوع ينضم لنا عبر الهاتف رئيس لجنة الاتصالات النيابية النائب حسين الحاج حسن. إذن سعادة النائب، هل هناك تخوف من تدهور خدمة الاتصالات والإنترنت نتيجة التقنين القاسي للكهرباء الذي تشهده البلاد؟ السلام عليكم ورحمة الله. بالتأكيد في حال تراجعت وتدنت نسبة التغذية بالقطاع الكهرباء من كهرباء مؤسسة كهرباء لبنان الدولة اللبنانية، وفي ظل هذا التقنين القاسي على مؤسسة أجيرو وكل مؤسسات الاتصالات شركة تاتش وشركة ألفا أنه يلجأوا للمولدات اللي عندهم. وطبعا بنعرف أنه في شح بمادة المازوت، عدا عنه انه المولدات بعش يقدروا يتحملوا عدد كبير من ساعات التغذيه، يعني البديله عن تغذيه مؤسسه كهرباء لبنان. وهيدا اذا شح تامين بالكهرباء من مؤسسه كهرباء لبنان، شح بالمازوت، مولدات ما بدهم تتحمل 24 ممكن تبلش تتدنى نسبه الخدمه بالاتصالات، سواء بالهاتف الثابت او الهاتف الخليوي او بخدمه الانترنت تباعا. ولذلك مطلوب حلول على مستوى الكهرباء، كهرباء الدوله، كهرباء مؤسسه كهرباء لبنان، ومطلوب حلول على مستوى تامين المازوت بشكل متوفر، يصير متوفر بالسوق، فضلا عن انخفاض، يعني ضروره تخفيض الاسعار، لانه اليوم عم بايع بالاسعار بالسوق السوداء. تعتقد سعاده النائب، واريد ان اشدد على موضوع الانترنت وهو ربما فسحة الأمل الوحيدة للمواطن، يعني إذا في حال بقي ملف الكهرباء على غربه والمولدات، هل سنشهد تقنين أيضا في ساعات الإنترنت؟ هو الإنترنت شو يعني؟ الإنترنت هو نقل ساعات لخدمة عبر، إما عبر شبكة الألياف الضوئية أو عبر الشبكة النحاسية أو عبر الشركات الخليوي، وكله هيدا بده كهرباء. يعني ما في انترنت وما في اتصالات بلا كهرباء. أنا أشكرك رئيس لجنة الاتصالات والإعلام النائب حسين الحاج حسن. لم يبقى للمواطن سوى الدعاء والصلاة في بلد طارت فيه كل الحقوق. عودة إلى نشرة الأخبار.